لا عادت الفزعة ولا عاد فزاع، والخطة اللي يوم جاها نكبها، والله مغاربنا اشتهويش الأوضاع قال ازهلوها وتركوا لي نشبها، وتسلم الرحلة وهمت بالقلاع، ولو وقلعت يمكن نروح بلهبها، وجاها بلا عي التنهض أنا القاع، وتناولت حيد الرصيفة وقلبها مجور يا فزاع يا وافي الباع، هذه خطيتنا وحنا سببها، ولا انت يا فزاع صامل وبتاع، وكل الأمور تقيسها وتحسبها، وللطيب شايل لك على الأرض مرقاع، تسعى خلاف المرجلة وتخطبها، وذمتك جانبها معطرة ولماع، تمرها الجربة وينظف جربها، وإن كان عيت لا تخويك الأسناع، طالبك نفسك لا تزود غضبها، طبيعة الدنيا مهاوش وفراع، ما هي مسوح إن كل يوم تحلبها، جروح سطحية ما هي سقم وجاع، مال العرب قالوا قوي عطبها، ودورت لك عذر يجمل ومطلع، وليا حشفها زايد الرطبها، ولا صار جال البير ما هو بنباع، وش فايدة تود السواني وجبها، قبل أمس تبني لك عن السيل مقطاع، واليوم نارك ما يولع حطبها، أثرك يا فزاع بالحيل طماع، وقولة نعم ودك تطوع صعبها، واللي يدورها بحيلات واخداع، يبا يرد هدابها عن ذهبها، ما هي بدايم للمقاويد مطواع، كم واحد حول بها واجتنبها، ولهب الأذكار الرياجيل لعذاء كل تجيها السلعة اللي جلبها. الله أكبر أبو جو.